السلام عليكم الاخوان، اهلا وسهلا من جديد ومرحبا بكم معنا في هذه الحصيلة هذه اليوم. المهم الحمد لله على كل حال، هادشي اللي رزقنا الله اليوم، رزقنا بهاد الرايات هادو، هما ثلاثه، ها وحده، ها جوج، ها ثلاثه. كاين واحد اللوبينه، كاين الموخو، كاين هاد تنقول انا الزريقه. المهم هادشي اللي عطا الله اليوم، والبحر راه غادي تيتكالما، كل ما تكالما البحر يكون الجديد وان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا الراية هي غادا توجد وانا معكم. الساعات اللي تدفع الراية مزيان غنخلي النمرة ديالي، واللي بغى الراية ولا اللوبينه ولا الموخو مرحبا به، وثمن ديال الدراوش عيش يا مسكين. كاين شي منطقة خاي جمال واعرة في هاد الرايه؟ وريها للناس. المنطقة اللي واعرة ديالها هي هاد الشوكة خويا محمد، الا ضربتك بهاد الشوكة هادي تمشي للطبيب direct. السخانه تطلع معاك في 5 دقائق، طلع معاك السخانه. سبحان الله، الدفاع عن النفس. وكل ما كانت الراية كبيرة كل ما كانت عندها الشوكة كبيره. ضربه واحدة تصيفطك بالسخانه ديالك تشدك الشوكه. سبحان الله. سبحان الله العظيم. وهذيك هي باش كتدافع على نفسها. والرايه كتكون اخويا مخزونه في الرمله، ما تكونش في الحجر. كتكون خصك تكون معلم ديال بصح باش يلاه تشدها، لان ملي كنشوفوها حنا بواحد الطريقة ما نقول لكمش، لان قلت لكم الا بغيتوا الطريقة تاع الصيد اللي تنصيد بها خاصكم تدعموني في التيك توك، ونقول لكم الطريقه. غادي ندير معكم المباشر داخل الماء وكنفيلمي. شحال تكون فيها من كيلو هذيك اخي جمال؟ هذه تقريبا فيها واحد 2 كيلو هكاك. تبارك الله. 2 كيلو، الاخرين فيهم واحد الكيلو، كيلو 100 هكاك. تبارك الله. المهم هادشي اللي المهم الماء الجميلة ما تخطاش. ما تخطاش الجميله، الحمد لله. ما كاينش ميركادونا، ميركادونا ما نشريش منها الحوت انايا، انا نصيدو fresco، ماشي كنتفاهم عليكم ولا كنفوح عليكم. المهم فرصة اخرى ان شاء الله، وتحياتي لكم من الكبير حتى الصغير ومن الصغير حتى الكبير، وشكرا لكم بزاف.